وقولي على مصيبة. في عندك حدا؟ انت مين؟ الله دخلني ضبقه بقول لك. من مين هربان؟ بدي اتخبى هون مؤقتا. وين تتخبى؟ ما تخبى، اطلع من هون انت. يا حوينة شبابك يا عمار. مين عمار؟ انت مين؟ انت مين؟ هذا بيتي، واللي فوق بيت مين؟ بيت واحد اسمه عمار. لك هلا خبيني عندك بقى بقول لك، بعدين مع شلة المجانين هدول. نقلع من هون. حاضر. فهمني، انت من مين هربان؟ واحد هربان من مستشفى المجانين معه مسدس بده يقتلني. حتة طاقية حمرا ولابس جاكيت اسود. ايوه هذا هو، بتعرفه؟ اولي بتخبي تحت طاولة السفرة. عندك يا عمار، عم تحكي معي؟ هذا عمار. يخرب بيتك بدك تبليني؟ مو انا عمار، هو عمار. بدكم تجننوني؟ هو والله كذاب، والله هو عمار. خلص معناها بدكم تموتوا انتوا الاثنين. مجنون قلت لي مو؟ ايه مجنون وطلع عقله. على فكرة انت عمار، متأكد؟ متأكد مليون بالمية. معناها بلاها عمر الشقي باقي. قولي على مصيبة.